لم يكن في حسابي أن أعشق. لأني عرفتك لا أنا ميت ولا أنا حي. آخر إصدار لإلك بعنوان انتظار الغريبة، مين الغريبة؟ أنت. أنا خبير بنشر غسيلاتي على الهواء، لازم تعرف ما تقصر. هيدا المطلوب. بلش. شكلك بتحب كثير الستات. إذا ستات مثلكم أكيد. هيدا دليل إنه الرجال ما بيعرفوا شيء عن المرأة. The Ladies الجمعة بعد الأخبار على الجديد.